السلام عليكم، معكم دكتورة بشرى أباكر، اختصاصية أطفال، وحنا اليوم في بث مباشر على صفحتكم كل مع لاوش بوزي. الحلقة اليوم غنتحدثوا على تطور نمو الطفل والمراحل ديالو. خصنا باش نعرفوا أن بزاف الآباء والأمهات تيتسائلوا شنو هو الوزن وشنو هو الطول اللي ممكن يكون مزيان ومثالي للطفل ديالو. بالفعل هو مهم بزاف باش نراقبوا النمو ديال هذا الطفل، وخاصة في السنوات الأولى، يعني السنة الأولى والسنة الثانية، لحقاش هذا النمو ديالو غادي يقدر يورينا حتى الجودة ديال الصحة ديالو والحالة ديالو الصحية واش مزيانة ولا لا. بيان سور حنا تنتسناو التساؤلات ديالكم على هذه الصفحة باش تسولونا ونحاولوا واش نقدروا نجاوبوا في هذا البث المباشر. خصنا مثلا نعرفوا بان النمو ديال الطفل من الولاده تيكون الوزن ديالو عنده واحد المجال ما تيفوتش بين 2.5 حتى 5 حتى 4.5. الوزن المثالي هو 3 كيلوات ونصف. إلا جاب الله كان هذا الوزن قل ولا أكثر تيكون معرض لبزاف ديال العوامل. أول حاجة هو الحمل ديال الأم، واش أثناء الحمل كانت معرضة لمشاكل قلة الماكلة، التونسيون إلا كان طالع عليها في الحمل، السكر إلا كان طالع، إلا كان عندها مرض مزمن قبل الحمل، حتى هو تيأثر على التطور ديال الجنين ديالها في البطن ديالها، وتيأثر حتى على الوزن من بعد الولادة. كاين عامل نيجاتيف هو ان اذا كانت العائله عندها طول كثير ولا الوزن كثير، الاطفال عاده حتى هما تيكون عندهم الوزن والطول قريب شويه للاباء ديالهم والعائله ديالهم. من بعد اثناء الاشهر الاولى الوزن تيزداد بشكل سريع جدا، الوتيره ديالو تتكون سريعه في 6 اشهر الاولى، بحيث ان الطفل في الولاده تيكون عنده حوالي 3.5، من بعد الشهر الثاني 4.5 5.5، فاش تيوصل للشهر السادس تيوصل حتى 8 كيلو. مي اللي مهم هو انه خصو باش يضاعف الوزن ديالو باش يزاد. بالنسبه للطول تيكون تيزاد في حوالي 50 سنتيمتر حتى 53 سنتيمتر، وكل شهر تيزيد 3 سنتيمترات في كل شهر. بالنسبه التطور ديال الوزن وديال الطول عندنا عند الخصائصيين ديال طب الاطفال تيكون عندنا واحد لي كوب، واحد الجداول تنتبعوها باش نعرفوا اش من سن اللي خص اش من وزن واش من طول تيناسب كل عمر من العمر ديال الاطفال. غندوزو الاسئله ديالكم. نبداو بام توام تتقول: سلام دكتور، انا عندي توام ولدت قبل وام توام. سلام دكتور، انا عندي توام ولدت قبل الوقت ودابا عندهم 6 شهور، وواحد فيه 5 كيلو والوطخ 7 كيلو، واش طبيعي؟ هو اكيد في الحمل ديال التوام تبارك الله عليك تيكون واحد الفرق في البطن ديال الام، تيخص باش واحد بحال تياخذ الدم اكثر من الاخر، وهذاك الفرق تيقدر يبقى من بعد الولاده، ولكن ما تيكونش عاود فرق كثير بزاف. خصنا باش نعاونوا الرضيع انه يرضع بطريقه مزيانه، وسورتو تتكون حتى مشكله الشهيه، واحد تيبغي ياكل بزاف والاخر تيبغي ما ياكلش بزاف، شويه يقد يشبعوا. حنا ما غاديش نطيحوا في الفخ بان الاخر اللي تيبغي ياكل بزاف ياكل اكثر من داكشي اللي خاصو، وبالنسبه لذاك اللي تياكل قليل تنحاولوا باش نحفزوه باش الشهيه ديالو تكثر شي شويه اكثر. مي عادي ان يكون واحد الفرق ديال الوزن بين التوام كو سوا في بطن الام ومن بعد الولاده، باسكو واخا تيتزادوا تيبقى داك الفرق مي خصو يكون قليل، باسكو لا سي 2 كيلو بيناتهم شويه كثيره. جو كخوا كو في 6 شهور هذاك ديال 5 كيلو هو اللي خصنا باش نعاونوا شويه باش يزيد في الوزن ديالو. مي بما انك قلتي بانك زدتي زعما ولدتيهم قبل الوقت، كاين حتى الفكره بان اللي عنده 7 كيلو حتى هو غيكون زايد على الوزن ديالو ديال العمر. الوغ بالنسبه لحسنه وراس تقول: سلام دكتور، بنتي عندها 12 عام ما كتاكلش لي فخوي وما تشربش لو لي، وما عرفتش واش هادشي يقد ياثر على النمو ديالها.
اكيد الا جاب الله الطفل ولا حتى 12 عام ولا البالغين حنا بنفسنا الا جاب الله ما تناكلوش الكفايه ديالنا في الخضر وفي الفواكه هادشي تقدر ياثر علينا لحقاش هاد الخضر الفواكه غنيه بالاملاح المعدنيه غنيه بالفيتامينات غنيه بالالياف والمناعه ديالنا محتاجه بزاف هاد لي فيتامين باش تخدم مزيان. الا كانت بالنسبه لبنتك اللي عندها 12 عام تاكل الخضره كفايه اذا مزيان. مي عاده الاطفال تيفضلوا ياكلوا الفواكه على الخضر. اذا كانت بنتك احسن ما تاكلش الفواكه اكيد حتى ان الخضره غتكون ما تاخذهاش مزيان. بالنسبه للحليب كاين واحد الكميه ديال الحليب اللي ممكن ناخذوها يوميا ولا جبنا ما عندهاش مع الحليب نقدروا نعوضوا هادشي بفرماج ولا بياغورت اللي حتى هما مشتقات الحليب اللي يقدروا يعاونوها ويعطيوها الاحتياجات ديالها في الكالسيوم في الحديد في كاع المكونات ديال الحليب بفوائد اخرى فريمون بفوائد اخرى لحقاش الكالسيوم اللي كاين في الفرماج تيكون زايد على الكالسيوم اللي في الحليب. البكتيريا اللي كاينه في الياغورت تكون ما كايناش في الحليب يعني ما نوقفوش في الحليب نقدروا نعوضوه ليها بمشتقات حليب اخرى. ندوزو الام ايمان تتقول سلام دكتور بنتي عندها 5 سنين وفيها 13 كيلو واش طبيعي؟ بالنسبه لبنتك ام ايمان ولا بالنسبه لايمان عندها 5 سنين نورمالمون الوزن في هذا العمر تيكون ما بين 15 14 حتى ل 20. 13 جاتني شويه ناقصه ولكن هادشي غير كافي لحقاش خصنا نشوفوا حتى الطول. النمو ما تيكونش مرتبط غير بالنسبه للوزن تيكون حتى الطول باسكو دي فوا سورتو الا كان الطفل في هاد السنوات الاولى من الولاده من عام حتى لكاع 5 سنين 6 سنين تيكون معرض باش يمرض بزاف ها الكحه ها الحلاقه الودلين وهاد الامراض اللي تجي شويه متقاربه سورتو في فصل الشتاء تتخلي بان الوزن ديالو يكون ناقص باسكو كل مره تيمرض ما تياكلش مزيان ما تياكلش بشكل زعما مثالي فورسيمون تياثر هادشي على الوزن. مي الحاجه اللي مهمه عاوتاني هي الطول ديالها واش الطول ديالها مثالي بالنسبه للعمر ديالها لحقاش الا كان الطول مثالي ومزيان ديك 13 كيلو ماشي مشكل نقدروا نعوضوها في الاشهر اللي جايه ديال الصيف ان شاء الله. بالنسبه لمريم حجه تقول سلام دكتور بغيت سيل تو بلي نعرف مراحل النمو عند الطفل. بالنسبه لمراحل النمو عند الطفل كاين مراحل التطور العصبي كاين مراحل التطور ديالو كراديع مع المحيط ديالو كاين مراحل تطور حتى الحركي كلهم هادو تيتزادوا وتلقاوهم بزاف في المرحله من 0 حتى ل 6 شهور. في 6 شهور الاولى ديال الرضيع تيكون واحد التغير كثير بزاف والام ديالو تكتشفوا يوم بعد يوم وهذا التطور تيكون خاصه مرتبط لواحد النمو سريع ديال الدماغ ديالو. اولا الطفل في الاول فاش يلاه تيتزاد تيكون شويه مرخي ما تيكونش مهتم بالمحيط ديالو تيبغي غير يرضع وينعس حتى النعاس ديالو تيكون في الاول كثير ومن بعد تيبقى مرتبك مي من حد هو تيكبر ولا تيولي يهتم بالمحيط ديالو لحقاش بعده حواس حتى هي تتطور مثلا البصر. تنعرفوا بان الرضيع فاش يلاه تيتزاد ما تيكونش تيشوف مزيان تيشوف غير الخيال تيعرف غير الضوء من الظلام يعني الكحل والبيض مي حتى تيفوت 6 ديال الاسابيع يعني 40 يوم عاد تيبدا يبان له الالوان ديالو. بالنسبه للسمع تنعرفوا بان الرضع تيسمعوا من البطن ديالهم ديال الام من البطن ديال الام تيبدا يسمع تيقدر يعرف الصوت ديال ماما يقدر يعرف حتى الصوت ديال بابا ويقدر يولفهم وفاش فاش تيتزاد حتى هذا السمع حتى هو تيتطور. بزاف ديال الامهات يقدروا يتسائلوا واش ولدي تيسمع ولا لا. هو عاده ما تيتفاعلش بزاف مي الا جا الله كان شي صوت كثير ولا الا كان شي صراخ ولا غوات ولا شي حاجه طاحت بجهد ولا شي حاجه هي فاش تيرد الفعل ديالو. وهذه هو الطريقه هي باش نعرفوا واش الدري تيسمع مزيان ولا لا. من بعد تيولي نمو الحركي كما قلنا فاش يلاه تيتزاد تيكون مرخي شي شويه
وعاد من بعد تيشد الراس ابتداء من 3 شهور تيبدا يشد الراس ديالو. كاين بعد ديما تنشير لهذه الملاحظه، هو كاين بعد الرضع والاطفال اللي تيكبروا مع العمر ديالهم، كاين اللي تيكبروا قبل العمر وكاين اللي تيكبروا شويه من بعد. سيتادير كو مثلا بالنسبه لشدان الراس نورمالمون تيكون في 3 شهور. الا جاب الله الدري ما شدش راسو في 3 شهور شويه تاخر ماشي مشكل، يقدر هذا التاخر ديال بعض الاسابيع حتى هو يكون عادي جدا. كاين بعض الاطفال الرضع اللي تيشدوا راسهم قبل 3 شهور، في شهرين شهر ونص تيبان لك الدري تيقدر يشد في راسو، العضلات ديالو شاده مزيان. من بعد 3 شهور تيجي الوقت ديال الجلوس، يعني تيجلس، وحتى هذه المرحله ابتداء في 6 شهور. في 6 شهور تيبدا الدري تيحاول باش يجلس. في الاول تيبدا يجلس متكي على الوساده ولا يشدو شي واحد. هي في هذه المرحله هي فاش تيبدا ياكل تيكون قابل انه ياكل بطريقه زعما عاديه. من بعد 6 شهور تيبدا 9 شهور يبدا يحبو. كاين الاطفال اللي تيتمشاو في 10 شهور، كاين اللي تيتمشاو في 12 شهر، كاين اللي تيتمشاو بيان ابخي يعني من بعد من عام. مي كما تنقولوا هادو مجالات، مي خص وقت ما تاخر على واحد المجال معين هي فاش ناخذوا الراي ديال الطبيب المختص. بالنسبه للحركه ديالو كما قلنا من غير الوقوف والجلوس، كما قلنا الوقوف في 9 شهور تيقدر يشد على رجليه، مي يقدر حتى هو يبغي يكتشف بزاف ديال الحوايج بالحبيان، سكو يبغي ياخذ بعض اللعاب، بعض الاشياء تكون ترك له الفضول ديالو، حتى هذا تيخليه النمو ديالو يكون بطريقه سريعه. كاين التطور حتى ديال الذوق، سكو في 6 شهور ابتداء من 5 شهور تنقدروا ندخلوا الماكله للطفل، وفي هذه المرحله تيكون الطفل قابل انه يكتشف بزاف ديال الاذواق، بزاف ديال النكهات، وحتى هذا تطور ديال النمو ديالو. الهضره اون جينيرال فاش تيكون صغير ابتداء من 3 شهور تيبقى يغوت، تيحاول باش يخرج بعض الكلمات، لحقاش يسمع المحيط ديالو تيهضروا بزاف، تيخرج بابا ماما اللي ما تيعنيو حتى شي حاجه. مي اكيد من بعد 6 شهور تيحاول باش يعاود الهضره مورا ماما ولا مورا بابا ولا الاشقاء ديالو الا كانوا. بعد 9 شهور 10 شهور تيعرف بعض الحوايج، مي اكيد في 9 شهور ولا بين 8 شهور و 9 شهور التكرار ديال الكلمات تيكون كثير، وهذا الشيء هو اللي تيخليه قابل انه يسجل في هذه المرحله عده كلمات باش من بعد عام يقدر يبدا في الكلام ديالو. الوغ هذا واحد فقره مختصره بزاف باش نهضر على النمو ديال الطفل، باسكو سورتو نمو الطفل تتكون في تغيرات تتكون في العام الاول، وخاصه في 6 شهور الاولى فاش تيكبر بالزربه تيطول بالزربه. من بعد 6 شهور الوتيره تتنقص شويه، هذا يعني انه ما تينموش غير الوتيره ديال النمو تتكون شويه ناقصه، لحقاش سينو الا جاب الله خلا نفس الوتيره في عامين غادي يوصل الطفل كبير بزاف. الوغ بالنسبه للاسئله الاخرى بيان سور الا كان عندكم شي تساؤلات حنا في بث مباشر على صفحه كوكو مع لا روش بوزي نحاولوا نجاوبوا عليها، ولا كان شي سؤال تيشبه الاخر تنحاول باش غير نرجع غير التذكير ديالو. الوغ ندوزو الام علي تتقول في اي عمر يمكن للطفل رؤيه الالوان؟ فوالا يلاه قلصه دابا كيقول لكم الطفل فاش يلاه تيتزاد تيشوف غير الخيالات، تيعرف غير الابيض والكحل، وفي هذه الحاله ابتداء من 40 يوم يعني 6 ديال الاسابيع عاد تيبدا يشوف الالوان، تيبانوا ليه الوجوه، يقدر يتعرف على بعض الوجوه بعد شهرين 3 شهور، ويعرف الفرق بين الضوء حتى الضوء ديال الشمس تيولي تيسد عيني فيه، باسكو عرف بان اشعه زايده على عينه. مي قبل 6 ديال الاسابيع اون جينيرال رادي تيشوف غير الخيال، تيعرف غير الكونتراست يعني الكحل والبيض، يعني ما تيميزش مزيان. الوغ ندوزو لإيمان تيقول ولدي عنده 6 شهور وتيوزن 5 كيلو 600، واش عادي؟
على في هذه الحاله عاوتاني غنقول بالنسبه لولدك عماد هذا الشيء مرتبط بالوزن باش تزاد به الوليد ديالك الله يحفظه. لحقاش نقولوا حنا في 6 شهور الطفل تيضاعف الوزن ديالو فاش تزاد. يعني الا جاب الله كان تزاد ب2 كيلو نورمالمون عادي انه يكون في 6 شهور وصل ل 4 كيلو. الا كان تزاد ب2.5 عادي يكون وصل 5 كيلو في 6 شهور. اون جينيرال 5 كيلو 600 داخله شويه في المجال ديال العمر ديال 6 شهور. نورمالمون تتكون بين 5.5 حتى ل 8 كيلو الطفل تيكون عنده في 6 شهور. مي كما قلنا هادشي مرتبط بالوزن ديالو ديال الولاده. الوغ اسماء تتقول بنتي عندها 18 شهر مازال ما كتمشى، واش عادي؟ كما قلت قبيله شفت لي بان بزاف ديال الاطفال و لو ريتم ديالهم الوتيره ديالهم ديال النمو. كاين اطفال اللي تتمشاو في 10 شهور، كاين اللي تتمشى في 12 شهر، كاين اللي تتمشى شويه من بعد. الوغ سي فري كو 18 شهر تتبقى لا ليميت. مي السؤال اللي غنسول واش بنتك تقدر توقف؟ الا وقفتها مع شي حاجه واش توقف معها؟ الا شديتي لها يديها واش تمشى؟ باسكو الا جاب الله كانوا عندها هاد العلامات يعني عادي، يعني غير هي مازال ما زعماتش انها تمشى بوحدها، وفي هذه الحاله ما عندهاش علاقه مع النمو الحركي ديال الطفل. اما الا كانت البنيوته ديالك الله يحفظها في 18 شهر ما تتوقفش، وإلا جاب الله شديتي لها يديها ما تبغيش ما تقدرش تشد مزيان الرجلين ديالها فوق الارض، هذا يعني اننا غادي خصنا باش نستشيروا طبيب مختص في الاطفال وخاصه في الجهاز العصبي اللي يقدر يفيدك في هذا المشكل، وان شاء الله ما يكون غير الخير. بالنسبه لمالك تتقول دكتوره سيل تو بلي شنو هي العلامات ديال تطور الطفل اللي عنده 18 شهر؟ الوغ كما شفنا لها قبيله باختصار نعاود نضرب ان في 18 شهر اول حاجه تيكون الطفل فضولي، خصو يعرف بزاف د الحوايج، يقدر كاع يبدا يبغي يتحرك يحدو باش يمشي للعالم الخارجي ديالو. اكيد هو ان كان ديجا بدا ياكل في 6 شهور، اكتشف بزاف د الحوايج بايديه، تيقدر يهز اللعب، يقدر يهز لي زوبجي يعني الاشياء في اليدين ديالو يديهم لفمو، تقدر تسمعي يبدا يخرج بعد الاحرف بابا ماما في هذا السن حتى هي. كاين خاصه واحد ليفينمون هو انه ما تيبغيش يبراني الوجوه اللي تيولفهم هو اللي تيبغيهم، وسورتو تيخاف ما يتفرق على ماما لونغواس دو سيباراسيون، لحقاش فهاد السن ولا تيعرف شكون هو اللي غريب شكون هو اللي قريب ليه، كيفي تيخاف خاصه ملي تيدخل شي واحد غريب للدار تيكون عنده واحد الرد الفعل بالبكايتو. مي اون جينيرال بالنسبه للوزن ديالو تيكون في هذا السن بين 7 كيلو حتى ل 8 كيلو ونص. الطول ديالو تيكون وصل واحد 60 حتى لكاع 62 حتى لكاع 70 سنتيمتر. يقدر بعض المرات يبان لنا حتى انه النعاس ديالو مازال ما ولا النعاس ديالو مقاد، باسكو في هذه الفتره ديال التسنين تيكون مازال النعاس ديالو مرتبك، مازال ما تينعش ديك ساعات مطوله، تينعس الليل ولكن يقدر يفيق لك ويقدر يبكي يبغي يجي عندك ايتو. هادو كلهم مراحل يقدر يدوز منها رضيع ديال 8 شهور. الوغ بالنسبه لهنا تتقول شنو العمر اللي خاص يبدا يهضر فيه الطفل؟ الوغ ابتداء كما قلنا 8 شهور 9 شهور الطفل تيبقى يبابي، سيتادير كو تيعاود تكرر بعض الاحرف بابا دي سيلاب ماما. هذا لا يعني انه تيعيط لبابا ولا الماما، مي سي دي سيلاب ساهلين تيجيو ساهل انه يهضر بهم. في 12 شهر تيسمع ابتداء من هذا السن تيبدا يميموريزي، تيبدا يسجل الهضره. الا كنا تنهضروا معاه بزاف تيبدا يسجل بزاف ديال الحوايج، وابتداء من 12 شهر يقدر يقول بعض الكلمات ماما بابا
الا كان شي حاجه، الا كان عنده اخ ولا اخت يقدر يسميها حتى هي بالطريقه ديالو. هذا يعني انه غايقول الاسم صحيح ولكن غير اسم بطريقته هو. يقدر يسمي شي حاجه اخرى بحال كره، بحال طبله، كلمه تكون في هذه الحاله الكلمات قلال بزاف. ابتداء من 15 شهر حتى 18 شهر تتكون هذه المرحله انه تيبدا يخرج كاع داكشي اللي سجلوا قبل، تو سكيلا هما قاعدين في دماغه تيبدا يخرجوا، وتيبدا يحاول يهضر كلمات متقاطعه. الجمل ديالو تقدر ما تفهمهمش، مي كل كلمه ديالو تتعني ان اوبجي. من بعد 18 شهر تيولي الهضره ديالو شويه تتشبه للطفل الصغير، سيتادير كو تتولي الكلمات ديالو شويه مفهومين ويقدر يبدا يقاد في الجمل. يعني 18 شهر حتى العامين. من بعد عامين الا جاب الله كان مشكل ديال ما تيخرجش كلمات ولا ما تهضرش على الجمل، غير تاخر ديال يهضر بالكلمات ولا يلفظ بكلمه واحده هي اللي تتعاود، ما يكونش واحد الالفاظ غنيه ومتنوعه. في هذه الحاله غادي خصنا باش نشوفوا مختص في النطق ولا مختص في البسيكوموتريسيتي، لحقاش في هذه الحاله خصنا نقلبوا على مشكل اللي يكون عطل الهضره عند الطفل. الوغ بالنسبه لهنا تتقول انا ولدي دابا عنده 3 سنين هي مازال ما تيدوي، واش عادي؟ الوغ سا ديبون شنو هي ما تيدويش، سيتادير واش ما تيهضرش بجمل طويله بحال الطفل ديال 3 سنين، نهضروا على تاخر ريلاتيف. واش ما تيدويش كاع، يعني عنده كلمه واحده اللي تيعرف يقولها ولا جوج، وفي هذه الحاله تيكون تاخر ديال الكلام. وبيان سور في كلتا الحالتين خص لابد نستشرو سميتو مختص في التاخر ديال الكلام، سواء ان بسيكوموتريسيان ولا ان اورتوفونيست اللي ممكن يعاونوا في هذا تاخر الكلام، ولا كاريمون نشوفوا مختص في البسيكولوجي ديال الصغار اللي يقدر يشخص لنا الحاله ديال الطفل ديالك. بالنسبه لمنى تتقول سلام دكتور، عافاك انت تيبدا الوليد يجلس كما قلنا كوكو ابتداء من 6 شهور الوليد تيبدا يجلس. كاين اطفال تيجلسوا قبل، مثلا بيان سور تيبداو يشدوا لا بوزيسيون ديال الجلوس مي تيطيحوا، هذه حتى هي داخله في الجلوس، لحقاش الدري ديما تيبدا يتكا على شي حاجه باش يقدر يجلس. من بعد 6 شهور عاد تيبدا يجلس بوحدو بلا ما نسندوه، لا مع وساده لا مع شخص حداه ولا حتى حاجه. مي اون جينيرال العمر ديال الجلوس هو 6 شهور، قبل بلوز او واحد اسابيع قبل 6 شهور. الوغ بالنسبه للغيزلان تتقول ولدي عنده 7 شهور ونص ومازال ما كيحبو ما كيجلس، واش نورمال؟ الوغ 7 شهور ونص الا مازال ما تيحبو عادي، اللي مازال ما تيجلسش لابد انه تيجلس الا تسند على شي حاجه، سيتادير كو ماشي داك الرضيع اللي مرخي ما قادش الا جاب الله جلسناه فوق رجلينا يطيح ما يشدش راسو يتو. تنشير بانه فاش نقولوا الدري ما تيجلسش بوحدو ماشي هي ما تيجلسش كاع، باسكو كاينين الاطفال اللي ما تيجلسوش بوحدهم بكري، ما تيتمشاوش بوحدهم بكري، مي في النمو الحركي ديالهم كاين، سي جوست كو خصهم واحد شويه باش يكملوا البوزيسيون ديالهم، كو سا سوا في الجلوس سيتادير كو الا درنا له الخده على يدياتو غتلقاه تيجلس عادي، ولا كو سا سوا في الوقوف سيتادير الا جاب الله شد في فوتوي ولا في السداري ولا في طبيله صغيره تيقدر يوقف ولكن مازال ما تيقدرش يتمشى. سكيفي تنشيروا بان كاين فرق في الحاله ديال الوليد ديالك الا جاب له 7 سنين ونص ما تيجلسش، حاول باش تحفزيه، حاول باش تجلسيه تشوفي واش ياك ماشي لحقاش ما تجلسيش بزاف، ولا جاب الله هذا الشيء كامل كنتي دايره عليه اكيد ممكن بانك تستشير طبيب باش نشوفوا ياك ما كاينش شي مشكل في التطور العصبي ديالو. الوغ خديجه تتقول ولدي عنده 8 سنين
وتيلعب غير بوحدو. واش هذا الشيء عادي؟ الا كان ولدك لا يحفظه هو الاول وبوحدو اللي كاين في الدار، عادي انه يلعب بوحدو. اللي ماشي عادي هو انه يكون مع دراري ما يبغيش يلعب معاهم. مي اون جينيرال الدري الاول تيعرف تيتعلم يلعب بوحدو. خصك تلاحظي التصرف ديالو في المدرسه، في الاستراحه مع الدراري، في شي بارك ولا شي كلوب مع الدراري، واش ما عندوش علاقه مقاده مع الدراري، واش يقدر يلعب معاهم، واش تيتعامل معاهم، تيهضر معاهم. هاد هما الملاحظات اللي ممكن تاخديهم باش يجاوب لا بانت لك شي حاجه ماشي هذيك. ما بان لك الدري عزولي ما تيبغيش يهضر مع الاخرين واخا كاينين مع ولاد عمام ولا ولاد خوالو، واش تتصرف معاهم عادي. الا كان شي تصرف ماشي هو هذاك، في هذه الحاله لابد عاوتاني خصنا نستشيرو اختصاصي في البسيكولوجي، لحقاش هو اللي غادي يعاونك باش نتعرفوا علاش هو تيفضل انه يبقى بوحدو. الوغ نعيمه تتقول بنتي عندها 5 شهور وما تتلفتش الاصوات، ما تتلفتش الاصوات. واش يقد يكون عندها تاخر في النمو؟ كما قلنا كاين بعض الاطفال اللي مولفين اصوات الهراج، يكون الصداع ايتو عادي، ما غاديش تلقى بان عندهم واحد رد الفعل كثير الصوت ديال الهضره ولا ديال التلفازه ولا ديال الموسيقى. مي اكيد الا جاب الله كان شي صوت تيجي فجائي بحال كدا شي حاجه طاحت وتدير الصوت كثير ولا شي واحد غوت بجد، وداروا نورمالمون في هذا السن بان البيوت ديالك يكون عندها رد فعل، سواء الا كانت ترضع توقف الرضاعه، ولا الا جاب الله كان داك الصوت فجائي تدور راسها بسرعه، ولا تقدر تبكي، ولا الا جاب الله غير كانت ناعسه متكيه فايقه تنقز يعني تخلع. هادو كلهم ملاحظات اللي ممكن تقلب عليهم. كاين بعض الاطفال اللي بالصوت ديال المحيط ديالهم ما تاثرش عليهم بزاف باسكو ولفوا سيتو، زعما ماشي ما تيسمعوش مي غير. مي اكيد الا كان عندك اي شك من الاحسن انك تشوفي اختصاصي باش نحيدوا الشك ديالك. الوغ نعيمه ايمان تتقول بان بنتي عندها 6 سنين وتتنسى بزاف، شنو الحل؟ الوغ باش عرفتي تتنسى بزاف، انا بالنسبه ليا في 6 سنين ما تيكونش مشكل النسيان بزاف، تيكون مشكل ديال قله التركيز. واكيد هو ان من 3 سنين حتى ل 5 سنين 6 سنين تيكون الطفل في واحد المرحله ديال ليبر اكتيفيتي، سيتادير كو تيكون تيتحرك بزاف، مشطون بزاف، بغا غير يلعب بزاف الحوايج ما يقدروش يهموه، يبغي ما تيبغيش الملل، تيبغي ينقز من هادي لهادي. واكيد تيكون مصاحب لهاد ليبر اكتيفيتي واحد النقص في لا كونسونطراسيون عادي جدا. خصنا نعاونوه خاصه في المدرسه انه يركز اكثر، وفي الدار انه يسمع اكثر ويهبط شويه من هاد ليبر اكتيفيتي ينقص منها. مي النسيان محاج بيان سور، اكيد هو ان بس خصنا بزاف المعلومات على بنتك ايمان باش نقدروا نشخصوا بالضبط واش هو فعلا نسيان، واش نقص في التركيز ولا شي حاجه اخرى. باسكو الاباء تيكون عندهم واحد التفكير اللي يقدر يكون شويه مغلوط، وخص واحد الراي يكون خارجي باش يشخص الحاله بشكل صحيح. الوغ بشرى تتقول ولدي عنده عام و10 شهور، ضعيف بزاف وما عندوش شهيه، شنو الحل دكتور؟ الوغ خصنا نعرفوا ضعيف بزاف حاجه، ما عندوش شهيه حاجه، باسكو بزاف ديال الدراري تيجيو تنقدر نشوفهم في العياده تيقولوا ولدي ما عندوش شهيه ما تياكلش بزاف. ملي تنشوف لا كورب ديال النمو ديالهم، يعني الجدول النمو ديالهم تيكونوا فوق لا موين، يعني عندهم الوزن والطول اللي تالي بالنسبه للعمر ديالهم. كيف اكيد هو ان الام ولا الاب تيكون عندهم واحد الفكره ان الوليد خصو ياكل هذه الكميه ديال الماكله وهذه الوجبه خصو يزيد عليه، ولكن خصنا نشوفوا حتى الحساب العبار ديال الوزن وديال الطول. كاين عاوتاني بعض الاطفال اللي تيكون البنيه ديالهم ضعيفه،
يعني ماشي داك النوع اللي تيخزن بزاف ديال الشحمه في العضلات ولا في الكريشات ديالو وتيبان ديما ضعيف. يعني هذا لا يعني ان الصحه ديالو قليله، باسكو كما قلنا سي نوع ديال البنيات. كاين اللي تيكون من الصغر هو غليود شي شويه، كاين اللي من الصغر هو قليول، كاين اللي من الصغر هو ضعيف. مي ديما تنرجعوا للوزن والطول المثالي بالنسبه للعمر ديالهم. الوغ ندوزو للسهام. تتقول انا بنتي عندها 7 سنين وفيها 20 كيلو وما تنساش بغيت شي حل ميرسي. الوغ بالنسبه للبنيوتات ديالك السهام 20 كيلو كوميم سا ريست شويه في لا موين لا ليميت انفيريور داكور. ما تتزادش، ما نتسناوش من الطفل فاش تيدوز اوتوماتيكمون فاش تيوصل لواحد الحد من بعد العامين الاولى تيولي التطور ديال النمو شويه قليل بزاف. يعني ما تيوليش ديك نفس لو ريتم، يعني ديك الوتيره باش كانت تزاد في العامين الاولى تيولي تزيد غير شويه شويه. زيد عليه هو ان الطفل فاش تيدوز ديك 3 سنين تيكون عنده واحد النقص ديال الشهيه غولاتيف، يعني تيولي ما مهتمش بزاف بالماكله، تيبغي غير يلعب، الوقت الماكله تيعطيه قليل، تيخرج الطاقه ديالو، تيحرق بزاف. كيف حتى الا كلا مزيان داكشي اللي تيحرق تيكون كثير بزاف، كيف اكيد ما غاديش يتزاد في الوزن بزاف. عاود كاين المدرسه، الماكله في الدري فاش تيدخل المدرسه اكيد تيكون واحد التغير في الاكل ديالو. ما غاديش نقول انا بسبب المدرسه، ولكن تيكون واحد لو ريتم تيبدل لو ريجيم ديال الماكله ديال الطفل. بالنسبه للفطور تيخرج بكري يقدر ما يفطرش مزيان، بالنسبه للغدا يقدر يكون تيتنظف في المدرسه ما تياكلش مزيان، في العشيه تيجي فيه الجوع ياكل شويه في الكوتي وما يتعشاش مزيان. هذا الشيء كامل عوامل اللي ممكن تاثر على الريجيم اليمونتير ديال الطفل. كيف بالنسبه للبنيوتات ديالك استهام، الحل هو ان خص باش البنيوتات ديالك ندخلوا ليها او موان ريجيم ديال الوجبات، او موان حتى لي سناك ديال سناكينغ، لي كولاسيون ديالها تكون وجبات يعني صحيه. الا جاب الله ما كانش تاكل بزاف في وجبه واحده نقسموا لها الكوتي ديالها يكون عباره على فواكه ولا على مكسرات ولا على زعما ياغورت ولا شي حوايج اللي ممكن باش تستافد منها في القيمه الغذائيه ديالها. عاود نقصوا منها بزاف، سورتو في هذا السن تيكون الطفل تيبغي بزاف السكريات، لي بونبون، شوكولا، هادشي بيان سور خصو يتحيد، باسكو واخا تنحيدوه تنطيحوا مازال في المشكل عندنا الشهيه ديالو تكون قليله. كاين مساله اخرى هو ان الطفل في هذه المرحله فاش يدخل لا كريش ولا المدرسه تيمرض بزاف، تيكون عنده نزلات البرد بزاف، غير الرواح ولا حلاقان ولا ودين ولا غير سخانه عاديه حتى هي تتنقص في الشهيه. هادو كلهم عوامل تتاثر على الريجيم ديالها. مي بون ما عندناش علاقه، ما عندناش تاثير عليهم. اللي خصنا ناثروا عليهم هو ننظموا او موان الماكله ديالها. ما كانش تاكل مزيان في الوجبه نقسموا ليها الماكله في عده وجبات في النهار، خاصه اذا جاب الله كانت ماكلتها قليله. بالنسبه لماما لينا تتقول بنتي عندها 4 سنين وتتمتم في الهضره. شنو الحل؟ الحل هو ان خصها لابد تشوف ان اورتوفونيست اللي غادي يعاونها بزاف. غيدير ليها بعض لي سيونس الحصص ديال الاورتوفوني اللي غيعاونوها بزاف باش تقاد هذا المشكل ديالها، وان شاء الله ما يكون غير الخير. الوغ بالنسبه لامينه تتقول ولدي عنده 7 سنين ومازال تيدير بيبي في لولي، ما عرفتش شنو يقد يكون السبب. الوغ ابتداء من 6 سنين افكتيفمون تنهضروا على الميموريزي. الميموريزي هو التبول الليلي، سيتاتير كو الدري تيولي ماشي تيولي تيدير بيبي في لولي. الوغ بالنسبه لولدك امينه 3 الاسئله تنقدر خصنا نطرحهم. واش واحد المده ديجا قبل كان ديجا تيدوز ليالي عاديين، يعني ما كانش تيتبول بالليل وعاد رجع، ولا من ديما من صغرو ما حيدش هذا العاده انه تيبول في الليل؟ هذه السؤال الاول. السؤال الثاني هو واش حاولتي معاه، شنو هما الطرق اللي حاولتي معاه باش
يحيد هذا التبول وانه ينوض يمشي للتواليت فاش يكون ناعس، باسكو دي فوا تيكون غير عجز، سورتو عجز من طرف الطفل. وحاجه ثالثه، واش هذا المشكل الا كان طول بزاف واش ديجا شفتي مع الطبيب ديال المعالج ديالو، باسكو دي فوا تيكون مشكل عضوي ما تيكونش غير مشكل نفسي كما تنصحابنا ديما تنقدروا ان يكون مشكل عضوي. كيف الحل في هذا المشكل في هذه المساله؟ اولا خصنا يفو اليميني بعد ما يكونش شي برد مشكل عضوي اللي غادي يخصو تحاليل وغادي يخصو دواء، باسكو كاين دواء في هذه الحاله. ثانيا نشوفوا بعدا الطرق اللي استعملتي نتيا، يعني انا خصنا باش نولفوه يفيق واخا ناعس، خصني ما يشربش بزاف الماء بالليل، نقطعوا ليه الماء من 6 ديال العشيه، خصو يمشي بزاف المرات من بعد ديك 6 د العشيه للطواليت قبل ما يمشي ناعس، وبالليل يفيق كي تاسكو حنايا نمشيو نوضوه في المرحله الاولى يمشي للطواليت. خص الفراش ديالو الا جاب الله زعما نحاولوا نحسوا بان مسؤوليه ديالو هو اولا بانه يقطع هذا التبول، باسكو كما قلت لك لا بلوبار دو طون اللي ما تيكونش مشكل عضوي ونفسي تيكون غير مشكل ديال العجز ديال الدري، ما ندخلش في لانكونسيون ديالو بانه خصو يفيق باش ينوض للطواليت. كاين عاوتاني لو فيت كنحفزوه، وفهادي نورمالمون تنديروها شويه قبل كنحفزوك كوم كوا الا جاب الله دوز ليله ناشفه راه فوالا غادي نقدروا باش نكافئوه نعطيوه اون ريكومبونس. مي اكيد امينه اول حاجه خصك تشوفي الطبيب ديالك لحقاش الطبيب ديال ولدك الله يحفظو باش نحيدوا مشكل عضوي اللي غادي يخصو تدخل طبي سواء بالدواء ولا بالتحاليل اللي غادي يحبسوا لنا هذا المشكل. الوغ اكرام تتقول بنتي عندها 6 شهور بدات تتجلس شويه ومازال ما درت سنينات، واش عادي؟ اكيد تبارك الله عليها راه جلسات في الوقت ديالها، ومي سنان راه ماشي راه من 3 شهور تيبان لينا الدري تيبدا يريق الدفال ديالو اللعاب ديالو تيبدا يسيل اكيد باسكو اللثه ديالو تتاكلو، مي للاسف سنان ما تيبانوش اوتوماتيكمون في 6 شهور. كاين اللي تيبانوا ليه سنان قبل 6 شهور، كاين اللي تيبانوا ليه في 9 شهور، كاين اللي تيبانوا ليه حتى قريب ل 12 شهر عاد تتبان له السنه الاولى. داكشي علاش خصنا ديما تعرفوا الامهات والاباء بان السنين هو ما عندوش عمر معين، من هي مجالات في العمر تنقولوا هذا المجال ديال هاد السنه تتبان من مثلا من 5 شهور حتى ل 12 شهر، هاد السنه تتبان من 6 شهور حتى ل 15 شهر، وكل دري والطبيعه ديالو والبروفيل ديالو و لو ريتم ديالو. الوغ سهام تتقول لنا بنتي عندها شهرين شحال خاص يكون عندها في الوزن؟ نورمالمون في شهرين واحد 5 كيلو بحال هكاك، مي عاوتاني تنرجع ونقول بالنسبه لك سهام هادشي مرتبط بالوزن ديال بنتك. الا كان جاب الله بنتك زادت الوزن ناقص، يعني ما تزادش بديك 3 كيلو شي حاجه قل، اكيد هو انا في شهرين غيكون الوزن ديالها قل من 5 كيلو. الا جاب الله زادت بنتك بالوزن زايد بزاف، اذا في شهرين وكانت ترضع مزيان ايتو شهرين غيكون الوزن ديالها شويه زايد على 5 كيلو. داكشي علاش ديما الوزن ديال الرضيع مرتبط بالوزن باش يزاد، مي اون جينيرال تيكون لو زونفيرون 5 كيلو، يعني 4.5 حتى ل 5.5 يقدر كاع يكون قل من 4.5 الا جاب الله كان الوزن ديال الزياده كان ناقص. الوغ ندوزو لام مهدي تتقول ولدي عنده 11 شهر شحال الطول و 11 عام تسمح لي 11 عام شحال الطول ووزن مناسب اللي خاص يكون عنده؟ الوغ بالنسبه للمهدي الا كان عنده 11 عام نورمالمون خاص يكون عنده واحد 35 36 كيلو 38 كيلو بحال هكاك، باسكو مجال من 35 حتى 38، وفي الطول واحد 1.50 حتى 1.55 سنتيمتر نورمالمون. الوغ بالنسبه لسنه تتقول لنا بنتي عندها 8 شهور فيها 7 كيلو و100 غرام وبغيت نعرف واش مزيانه في لو بوا. الوغ كما قلنا سي مجالات نورمالمون في الشهر الثامن تيقدر يكون الوزن
فوق من 7 كيلو. مي هادشي عاوتاني تيرتبط بالتطور ديال الوزن ديال بنتك قبل من 8 شهور. شحال كان الوزن ديالها قبل وشحال تزيد كل شهر. لحقاش حنا اللي مهم عندنا هو ان الطفل ولا الرضيع خصو يكون في واحد لاكوب، واحد المجال معين ما يخرجش عليه. الا جاب الله كانت بنتك تزاد تقل بوزن قليل، اذا سي نورمال كتوصل لهاد 7 كيلو، مي في 8 شهور اون جينيرال تنوصلوا حتى 8 كيلو 8 ونص. سكي في 7 كيلو سي لا ليميت انفيريور. الوغ ساره تتقول لي ولدي عنده 10 شهور الوزن ديالو 19 كيلو. الوغ بالنسبه لساره تتقول ولدي عنده 10 شهور الوزن ديالو 19 كيلو، واش عادي؟ نو، نورمالمون في 10 شهور ما خصش يكون عنده 19 كيلو. 19 كيلو شويه بزاف. زايد شويه في الوزن غيكون الوليد ديالك شويه زايد في الوزن، وفي هذه الحاله خصنا باش نستشيروا الطبيب المختص في الاطفال باش يشوف معاك الريجيم الملائم ليه، باسكو شويه زايده. 19 كيلو شويه زايده. الوغ بالنسبه لرشا بنتي عندها 6 شهور ونص ومازال ما تتقلب على كرشها، واش مازال الحال؟ وي نورمالمون التقلب ديال الكرش كاين داير لي بالزربه تيتقلبوا على كرشهم، كاين داير اللي تيتعطلوا شويه. كيما هاد تقلب الكرش بحال الحبوب، بحال الوقوف، بحال المشيان. كل دري والعمر ديالو من 6 شهور الا مازال ما تتقلبش ماشي مشكل بزاف، باسكو عادي جدا. بعض البنيوتات خاصه الا كان الوزن ديالهم شويه زايد تيكون ثقيل على الجسم ديالهم انه يدور كامل. الوغ علي تتقول ولدي عنده 2 عام و5 شهور ويلاه دابا انا باش دار سنينات، واش مزيان؟ كما قلت لك بالنسبه للسن ديال السنان ما كاينش عندنا سن معين سنه محدد، فوالا. لحقاش يكون مجالات في العمر. الا جاب الله الوليد ديالك بدا تيدير السنان سكيفي سي بيان، باسكو نورمالمون ابتداء من هذا السن ديال 2 عام نورمالمون خصنا نشوفوا طبيب باش نشوفوا ياك ما كاينش شي مشكل. مي فاش تقول لي 1 عام باش دار السنان سافو دير دارهم في 1 عام و5 شهور، اذا عادي جدا، باسكو كاين تاخر الاسنان اللي تيكون حتى 15 موا 18 موا. فوالا. بالنسبه لسماح تتقول لنا بنتي عندها 5 سنين وشعرها ما تيطوالش، شنو نقد ندير ليها؟ الوغ بالنسبه للشعر ديال بنتك الله يحفظه، اكيد تيقدر يكون عنده علاقه مع كاع المقويات ديال الشعر والبشره. كيف في هذه الحاله اول حاجه تنشوفوا ياك ما كاينش شي فقر الدم، باسكو الا كان نقص في الحديد تيكون الشعر شويه قليل شويه خفيف. الا جاب الله كان الخزان ديال الحديد شويه ناقص حتى هو تاثر على الشعر والبشره ديال الطفل. مي كاين بعض الاطفال بيان سور غادي بين قوسين، كاين بعض الاطفال اللي تيكون عندهم المشكل ديال نقص الحديد وتاثر لهم على الضفران وعلى الشعر وتيبان في الوجه ديالهم ديك الشحوبيه ايتو. وكاين بعض الاطفال اللي تيبانوا مزيانين ولكن جينيا تيكون عندهم الشعر قليل حتى واحد الوقت عاد تيكثر بشكل كثير، وكاين اللي تيبقى قليل زعما في عمرهم كامل تيكون شعر خفيف وقليل. وكاين زعما حتى في الكبار تيكون اللي عنده شعر كثيف وقليل وكثير، وكاين اللي كان عنده شعر قليل وضعيف. الوغ اول حاجه اللي خصنا نحيدو هو كما كاين شي نقص في الحديد اللي ممكن نصحوه باش يعاونها في الشعر ديالها. الوغ خوله تتقول ولدي عنده 4 شهور وتزاد بصوت قليل بزاف، شنو نقد ندير؟ الوغ الصوت القليل هو صعيبه باش نفيدك مزيان خوله، لحقاش بصوت قليل هذا سي كيك شوز سوبجيكتيف، يعني الراي ديالك نتيا. نورمالمون خص يشوفوا شي واحد مختص اللي يعرف الصوت العادي ويعرف واش قليل غير لحقاش هو
هادي وظريف، ولا فريمون كاين شي مشكل في القوه الصوت ديالو، ولا كاين شي مشكل في الاحبال الصوتيه ديالو ولا في القجوطه ديالو. سكيفي اكيد الا جاب الله بان لك بان الصوت ديالو ماشي نورمال، خص بلا بد نستشير الطبيب اختصاصي في الاطفال اللي ممكن باش يفيدك في هاد الحاله. الو خديجه تقول شنو هو الوزن الطبيعي ديال ان بيبي دو 7 موا؟ Alors, الوزن الطبيعي ديال ان بيبي دو 7 موا كاين مجالات، مي اون جينيرال ا 7 موا تيكون وصل ديك 7 اي دمي 7 كيلو اي دمي، يقدر يكون قل من 7، يقدر يكون 8. مي كما قلنا كاين مجالات، ça dépend على الوزن ديالو قبل كيفاش كان، باسكو طفل كان قبل عنده 4 كيلو 5 كيلو ما نتسناش بانه في 6 شهور في 7 موا ما نتسناش انه ياخذ 2 كيلو. ولا الطفل قبل كان عنده باغ اكزومبل 8 كيلو في 6 شهور، اكيد بانه في 7 شهور خصو ياخذ شي حاجه وغادي يفوت الوزن المثالي ديال 7 شهور. الوغ سكي في ندوزو لسميه تتقول بنتي عندها 4 سنين تتزاد في الوزن وما تتزادش في الطول. اوكي الوغ في هذه الحاله تنقول سميه اكيد غادي خص تشوفي مع الطبيب المعالج الطفله ديالك باش نشوفوا هذا المشكل ديال الطول اللي ما تتزادش فيه، باسكو كاين بزاف ديال الحوايج اللي تاثروا في الطول كما قلت لكم. الوزن كما انه مشكل اللي تيكون مرتبط غير بالماكله، الا كان الطفل ما تاكلش بزاف ولا الا كان تمرض بزاف زعما تيكون مشكل بسيط، مي ملي اثر على الطول تيكون مشكل شويه اكثر جديه، ولا بد خصنا نستشيروا الطبيب باش نشوفوا التحاليل اللي ممكن نطلبوها باش نعالجوا هاد نقصان في الطول. ندوزو لمريم تتقول عندي 2 وليدات، واحد عنده 6 سنين ولوطخ 4 اللي صغير طول من الكبير وما عرفتش شنو السبب. تبارك الله عليهم. مريم غادي نعاود نرجع تشوف مع الطبيب ديالك، اولا تشوفي مع الطبيب ديالك واش هذاك ديال 6 سنين هو اللي ما عندوش نمو مقاد، ولا داك ديال 4 سنين هو اللي عنده نمو شويه زايد. باسكو في الاخوه زعما بين جوج الاشقاء نقدروا نشوفوا واحد الفرق ديال الطول. يقدر يكون الكبير عنده واحد الوتيره ديال النمو شويه بطيئه، ويكون الصغير عنده وتيره النمو شويه سريعه. وفي هذه الحاله كاين غير الجدول ديال النمو عند الطبيب المختص هو اللي ممكن يفيدك يقول لك واش شكون اللي في مجال اللي ماشي نورمال. بالنسبه للوليدات ديالك لا يحفظوهم شويه متقاربين 6 سنين و 4 سنين، اكيد غيكون الوليد ديال 6 سنين هو اللي شويه ناقص بها، باسكو ديال 4 سنين واخا يكون زايد في الطول على الاقل خصو يكون قد ديال 6 سنين. زعما الا جاب الله كان هو اللي زايد على الاقل خصو يكون في لاطي ديال 6 سنين. مي انا تنظن بان الوليد ديالك الكبير هو اللي يكون شويه ناقص في الطول. وفي هذه الحاله لابد ان تستشيروا الطبيب باش نشوفوا ياك ما كاينش شي مشكل عضوي اللي خصنا ندخلوا فيه ونعاونوه سواء بالدواء ولا بريجيم ملائم ديال الماكله. الوغ كوثر تقول لنا بنتي عندها 8 سنين ونص وزن ديالها 7 كيلو و600، واش عادي؟ الوغ بالنسبه للبنيوته عندها 8 سنين ونص، بغيت تقول 8 شهور ونص، غتكون 8 شهور ونص، الوزن ديالها 7 كيلو 600، وي تقدر تكون عادي كما قلنا قبيله، لحقاش المشكل ديال الوزن تيكون في مجالات، وهذا يقدر يكون دخل في المجال ديال 8 شهور ونص. الوغ هنا تقول لي بنتي عندها 17 عام وزن ديالها 40 كيلو، واش عادي؟ الوغ اكيد ابتداء من المراهقه الجدول ديال النمو تيكون شويه مختلف، باسكو في المراهقه البنت سورتو البنات تزيدوا شويه في الوزن وتزيدوا في الطول وتيكون عندهم واحد النمو شويه زايد، و تيدخلوا فيه بزاف ديال التطورات الجسديه. في هذه الحاله تنشوفوا الوزن مع الطول ماشي الوزن بوحده، يعني ابتداء من ديك 16 عام خصنا نشوفوا حتى الطول كيف عامل باش نقولوا واش النمو ديال البنيوته ديالك مزيان ولا لا. الوغ سلمى تتقول ولدي عنده 5 سنين النطق ديالو باطي، شنو ندير ليه؟ الوغ النطق ديالو باطي، واش في المدرسه
شاروا لك لهذا المشكل ولا لا انت في الدار اللي ملاحظه. باسكو الا جاب الله كان الوليد ديالك في المدرسه ما عندوش مشكل في التتبع في الدروس ديالو والحصص ديالو، اكيد ما كاينش زعما غيكون ملاحظه غير ديالك عاصمه. مي الا جاب الله كانت الملاحظه جايه من المدرسه ديالو في المدرسه، اكيد غادي خصنا باش نستشيرو اختصاصي هو اورتوفونيست ولا بسيكوموتريسيان ولا هذا الاختصاصيه في الطب النفسي ديال الاطفال اللي ممكن توريك شنو هو المشكل اللي مرتبط بهذا النطق ديالو. الوغ بشرى تتقول لنا بنتي عندها عام وشهر فيها 9 كيلو، واش مزيان؟ 9 كيلو مزيانه بالنسبه ل 13 شهر. نورمالمون كاينه في المجال مقاد ديال الوزن المثالي. ندوزو الام لؤي تتقول ولدي عنده 9 سنين وما تيركزش مزيان، اشنو ندير باش نعاونو؟ فوالا الوغ كيما قلت ابتداء فاش يدخل الدري الطفل بنت ولا وليد يدخلوا للمدرسه من التحضيري تيبانوا مشاكل ديال التركيز، وتيقول هذا المشكل التركيز عنده علاقه بزاف د الحوايج، سواء الطفل عنده حركه بزاف تيتحرك بزاف، سواء الطفل بطيء في التفكير ديالو، سواء الطفل تيسهى بزاف يعني ما تيركزش باسكو بالو في شي حاجه اخرى، تيحلم بزاف. هادو كلهم مشاكل اللي ممكن باش تاثر في التركيز ديال الطفل سورتو في المدرسه. واكيد في هذه الحاله غادي خص باش نعاونوا برأي مختص، كما نعاود نرجعوا للبسيكولوج اللي ممكن باش يعاونك او موان على الاقل يحيد لا يكون شي مشكل نفسي ولا ديال مشكل في الكومبورتمون ديالو اللي ممكن نقادو ونعالجوه. اما سينو ان جينيرال الدراري سورتو الدراري تيكون فيهم بزاف الحركه، تيبغيو يلعبوا بزاف ايتو عادي باش ما يبغيوش يركزوا، خاصه الا ما كانش الدرس تيهمهم بزاف. الوغ بالنسبه للدنيا تتقول ولدي عنده 9 شهور و10 شهور و10 ايام. الوغ ولدي عنده 9 شهور و10 ايام باقي ما خرج حتى سنه، واش عادي؟ نقول لك ماشي مشكل، لحقاش كما قلنا واخا الدراري من 5 شهور 6 شهور تيحكوا في الفم ديالهم تيبداو يسيلوا اللعاب ديالهم بزاف، السنان يقدروا يبانوا حتى ل 12 شهر، يعني فوق من 9 شهور سكيفي عادي الا جاب الله تعطلوا ليه السنان. كل طفل و لو ريتم ديالو، كل طفل والطبيعه ديالو شيء عادي جدا، باش كل واحد تيبين السنه، كاين اللي تيبينها بكري كاين اللي تيبينها معطل، ما تخلعوش في هذا التعطال ديال السنان. الوغ ندوزو لمنيا تتقول ولدي عنده 10 سنين طويل وتيضروه كتافو وما تيقدش يجلس مقاد، شنو الحل؟ الوغ اكيد بالنسبه لمنيا نورمالمون طوال والرقاق تيكون عندهم هذا المشكل، باسكو انا كان عندي باش كنت صغيره خصو هذا سي ان اكزرسيس خصو هو يديرو راسو، خص لابد كل مره نحاولوا باش نقادو الوضعيه ديال الجلوس ديالو، نحاولوا باش نفكروه كو سوا في الماكله، كو سوا فاش يكون يتفرج، كو سوا فاش يكون جالس في الصف ديالو في المدرسه، خص ديما يفكر بانه يجلس مقاد. سي كاين كيسيون ديال لا بوستور، مي اكيد كاين واحد العامل اخر هو انه خصو باش يدير شويه ديال الرياضه باش يقوي العضلات ديال الظهر ديالو، باسكو هما اللي العضلات اللي تيشدوا الظهر الا ما كانوش شويه شادين اي موسكلي ما يخليوش الكتاف يوقفوا مزيان. سكيفي اكيد بالنسبه للوليد ديالك نعاونوه بشويه ديال لا ناتاسيون ولا شويه ديال الرياضه ديال الظهر اللي ممكن باش تعاونو بور لا بوستور ديالو. الوغ بالنسبه للام رانيا تتقول لنا بنتي عندها 5 سنين ونص وضفارها طوال بزاف، ما عرفتش واش نحبس ليها لي برودوي ليتي منو خصها غير تقطعهم. تبارك الله تبارك الله الا كان ضفرها طوال بزاف سا فو دير كو عندها واحد الوتيره ديال النمو سريعه، وهذا الشيء مزيان فريمون مزيان الا ما كانوش يتسهلوا ايتو. بالنسبه لي برودوي ليتي ديما كو سوا لي برودوي ليتي ولا شي حاجه اخرى خصها تكون في وسط، يعني باعتدال، ما خصناش نكثروا منه ما خصناش نقصوا منه. انت قلتي بان خصك تحبسي، لا خصها تاخذ الكاس ديال الحليب في النهار ولا ومع
ولا مشتق الحليب سوا فروماج ولا ياغورت في النهار، باسكو محتاجه لها، باسكو هي مازال في مرحله ديال النمو، مازال محتاجه لهاد لي برودوي بزاف ديال الاحتياجات ديالها في الكالسيوم في الحديد ولا في فيتامينات اخرى. الوغ ايمان تتقول لينا شنو لي زاكتيفيتي اللي يقد يدير ولدي باش يتزاد في الطول. الوغ اول حاجه باش الطفل يتزاد في الطول كاين جوج د الحوايج خصنا نشير ليهم. الطول مرتبط بزاف بعامل الوراثه، سيتادير كو الا جاب الله كانوا الاباء قصار اون جينيرال الطفل ما تيكونش طويل بزاف زعما فوق من لا تاي ديال الاباء، ولا الا كان في العائله اون جينيرال تيكون لا تاي موين شويه زعما قصيره، اون جينيرال الطفل حتى هو تيكون في هذيك لا موين يقدر يفوتهم بشويه، وباش غيفوتهم بشويه سي بالماكله اون جينيرال سي الريجيم اليمونتير. داكشي علاش حنا هاد الايامات تنشوفوا الدراري ولا المراهقين شويه طالعين في الطول بزاف، هو هادشي عندهم علاقه مع لي بروتيين اللي كثر في الماكله ديالهم، كثرت اللحوم، كثرت مشتقات الحليب، كثرت لي بروتيين انيماليير، زعما البروتينات ديال البيض ديال الدجاج، هادو كلهم تاثروا في الطول ديال الطفل. سكيفي الا بغيتي باش يتزاد في الطول اكيد خصو باش يكون عنده او موان واحد الريجيم متزن، يعني ياكل شويه من كل شيء، ياكل بروتينات بشكل معتدل ومزيان، يعني يكون الحصه ديالهم مزيانه. اما بالنسبه لي زاكتيفيتي فاون جينيرال اي اكتيفيتي رياضيه تتخلي العضلات تنمو مزيان، سيتادير دار ناتاسيون مزيانه ليه، دار كره السله مزيانه ليه، اي حاجه اللي ممكن تجبد له في العضلات ديالو تجبد في العمود الفقري ديالو حتى يتعاونوا. سكيفي وي الرياضات كلهم مزيانين الا كان بيان سور حتى الريجيم د الماكله مزيان. الوغ لي ديرنيير كيسيون عندنا الهام تتقول ولدي عنده شهرين ونص وزن ديالو 5 كيلو 900 واش عادي؟ الوغ بالنسبه للوليد ديالك الحمد لله مزيانه، نورمالمون كاع زايد شويه اكيد غيكون الوليد ديالك تياخذ الحليب ديالك وديال لا فارماسي سورتو باسكو الوزن ديالو شويه زايد على شهرين ونص مزيان، يعني قريب ل 6 كيلو اكيد سي وزن مثالي. بالنسبه لسلوى تتقول بنتي عندها 5 سنين فاش تتنعس تيبقى دير الصوت بسنانها، ما عرفتش واش من الاعصاب. الوغ سلوى تهضر على البروكسيزم، اكيد هذا البروكسيزم تيكون عند الدراري سورتو الا كان واحد لونكسيتي واحد التوتر تيكون عندهم، اي سي بور سا تيكون هذا المشكل ديال تنقولوا بانها تبقى تغزز في السنينات ديالها. بزاف ديال الاطفال تيديروها قبل 5 سنين ومن بعد 5 سنين، اكيد ما خصش باش يكثروا بزاف هذا باسكو تيكون عندها شويه تاثير على الاسنان. مي الا جاب الله هاد الحالات تكون كثيره خصنا نشوفوا شنو هو السبب ديال هاد التوتر، واش الطفل عنده شي ضغط عليه في النهار اللي ممكن باش يكون بسبب ديال هاد التخصاص. اي بيان سور الا جاب الله كاع زعما استدعى الحال انك تشوفي اختصاصي اللي ممكن يعاونك في هاد المساله. الوغ بالنسبه لينا حنا كما قلنا حنا كنا في بث مباشر على صفحه كوكون مع لا روش بوزي، والحلقه ديال اليوم كانت على مراحل تطور النمو عند الطفل، وتنامل اننا جاوبنا على الاسئله ديالكم، وان شاء الله نلقاكم في حلقه جديده، وشكرا على المتابعه.
قطعتي لا قطعتي شكون درت ليا استنى